أخطر 6 حيوانات موجودة في العراق. رقم 6 الذئب العربي، من أذكى وأمكر الحيوانات في صحراء العراق. الذئب العربي نادرا لما يهاجم إنسان، بس لو حصل يبقى دخلت أرضه أو هددت قطيعه، وموجود في غرب وشمال العراق. رقم 5 النمر الفارسي، أكبر وأخطر قط مفترس في الشرق الأوسط، سريع ذكي وبيهاجم من غير صوت. هو نادر الظهور، بس لو حصلت مواجهة النتيجة غالبا قاتلة، موجود في شمال العراق والمناطق الجبلية. رقم 4 الخنزير البري، هو مش حيوان مفترس بس عدواني لدرجة مرعبة، وزنه بيوصل ل 200 كيلو وبيجري بسرعة 40 كيلو متر في الساعة، وأنيابه مش للمنظرة، دي سكاكين طبيعية، وهجماته مفاجئة وسريعة، وموجود في الأهوار والمناطق الزراعية والغابات. لو عايز تشوف الفيديو كامل دوس هنا.